نشوفوا دابا لا رègle de l'octet. Donc كما كنعرفوا بان les gaz rares elles présentent une grande énergie chimique, يعني ما كيتفاعلوش chimiquement. Ils ne donnent pratiquement aucune réaction, يعني حطيتهم ما كيتفاعلوش كاع، ما كيعطيو حتى réaction. كنسميهم les parfois les gaz nobles car ils refusent de se mêler aux autres éléments dans des composés chimiques. يعني كنسمي شي حاجه نوبل او يعني متفوقين او حاسين براسهم، علاش؟ حيت ما كيتفاعلوش مع لي زيليمون الاخرين، ما كيتسوقوش ليهم. Donc ils semblent même répugner à s'unir entre atomes du même élément puisqu'il s'agit de gaz monoatomique هو كيتفاعلوا، يعني حتى في الغاز اللي هو مونواتوميك كيتفاعلوا غير بيناتهم، يعني بيناتهم كيتفارقوا كيعطيو واحد الغاز مونواتوميك بحال HE2 ولا نيون 2. donc ils sont donc particulièrement stables, donc ils sont stables chimiquement, ما كيتفاعلوش. Cette grande stabilité est due à leur configuration électronique. Donc la stabilité هذه من جاياني من la configuration électronique. donc كما كتلاحظوا هنايا بان لي كاز كاملين عامرين، دونك عليها ما كيديرش الكترون. دونك كل ما كانت عندك اون كوش اللي هي رومبلي يعني عامره كتكون عندك اون غروند ستابيليتي، يعني كتكون عندك واحد ما كتكونش عندك واحد لا رياكسيون شيميك. اوكي دونك عقلوا على هذا هو العلاقه ما بين لي كاز كوانتيك اللي هضرنا عليهم وما بين لا رياكسيون شيميك. دونك كانت كوش رومبلي دونك عندك ستابيليتي، كانت كوش ماشي رومبلي دونك غادي تكون عندك دي رياكسيون. Donc la règle, donc un atome ou un ion qui présente une structure électronique similaire à celle des gaz rares en S2P6, soit 8 électrons, est égal à un octet sur sa couche de valence. Donc il a 8 électrons, donc un octet. Donc octet j'ai un électron. Il présentera une stabilité particulièrement importante, qui est stable chimiquement. Les atomes ordinaires vont donc chercher à acquérir ces structures. Les atomes, علاش كيتفاعلوا؟ فاش كتحط اتوم، دونك هادشي غنشوف في البارتي 2 اللي هي ديال لي موليكول، يعني فاش كتحط اتوم مع اتوم. دونك هذه غير ايدي على علاش كيوقع التفاعل، حيت جميع لي زاتوم كيحاولوا يقلبوا على الستركتور ديال لي غاز نوبل. كنعرفوا بان غاز نوبل كتكون ستركتور ديالو عامره، مثلا S2P6 كامل عندهم S2P6. اوكي دونك علاش الاخرين كيتفاعلوا غير باش يعمروا هذوك لي كاز كوانتيك ديالهم باش يكون حتى هما عندهم نفس الاخر، يعني كيحاول يشارك. مثلا كيدخل واحد ناقصو الكترون باش يولي بلان، باش يوليو لي كاز كاملين، كيحاول يتشارك مع واحد اخر اللي حتى هو ناقصو الكترون او لا زايد عنده الكترون. دونك شنو كيوقع؟ الاخر كياخذ منه الكترون كيولي ستابل والاخر كيولي حتى هو ستابل. OK donc un atome cherche à acquérir la structure électronique du gaz rare le plus proche de lui dans la classification périodique. Cette règle permet de prévoir facilement l'ion le plus stable des éléments des blocs S et P. Donc pour les éléments très éloignés de la structure des gaz rares, blocs D et F, cette règle ne s'applique pas aussi simplement. Donc la règle de l'octet ما كتappliqueش بالنسبة les blocs D et F la colonne 13 ou la colonne 13. OK donc exemple, on a l'exemple là. Donc on a le Mg ou le carbone. Donc Mg peut acquérir la structure d'une ion en perdant des électrons. Donc on a la structure électronique de Mg. باش يولي عنده نفس la structure électronique ديال هذا النيون خصو يفقد جوج ديال les électrons. Donc l'ion le plus stable ديالو غادي يكون هو Mg2+. OK donc عليها Mg كيفقد 2 électrons، يعني l'ion ديال المغنيسيوم هو ماشي Mg+. donc l'ion لاحظتوا Mg مع عمرنا ما كنديروا Mg+. علاش ما كنديروش Mg+ وكنديروا Mg2+؟ دونك هذه هي لا ريغل لوكتي اللي كتجاوب لي على هذه لا كيسيون. علاش كيفقد 2 الكترون وما يفقدش غير الكترون واحد بحال مثلا كاين شكون اللي كيفقد البوتاسيوم K+ كيفقد غير الكترون واحد، Mg كيفقد 2 الكترون. دونك علاش كيفقد Mg 2 الكترون؟ غير باش يلقى باش يتهنى مع هاد جوج، غير باش يتهنى مع هاد جوج ديال الالكترون باش يطيح في نفس لا ستركتور ديال هاد النيون هذا، حيت النيون فيه S2 طونس S2P6 النيون شحال قلنا فيه الكترون؟ نرجعو النيون فيه 10 الكترون. وي النيون هو الانتجرال دونك 10 الكترون. نحاول نكتبوها. OK donc النيون فيه 10 الكترون. وشنو قلنا 10 الكترون دونك كتحط هادشيك 1 S2 2 S2 2 P6 Mg. دونك Mg باش يلقى هاد لا ستركتور ديال 2 S2 2 P6 خصو يفقد 2 الكترون.
البيريليوم عاوتاني peut acquérir la structure ديال الكريبتون en gagnant un électron. donc عليها كنكتبوا BR- ما كنكتبوش BR2-. donc خصو يربح الكترون باش يلقى la structure ديال النيون. Le carbone peut aussi bien acquérir la structure du nion en gagnant 4 électrons. donc باش عليها الكربون كيدير 4 ليزون علاش غير باش يلقى حتى هو نفس la structure ديال النيون كيقلب على la structure ديال النيون celle de l'ion en perdant 4 électrons. En fait, les éléments de la colonne 14 donneront facilement des ions. Les éléments de l'indéné 14. هادو كيعطيوني facilement des ions. خلاص هادو اللي كما كتلاحظوا هادو اللي قدام الاخر الفليور. دونك غادي كيكونوا بلوز الكترونيغاتيف. دونك غنشرحوا من بعد شنو هي الالكترونيغاتيفيتي. هادو فاسيلمون يمكن لك تقلع منه الكترون حيت بعيد على هاد لا ستركتور. اوكي. Donc, ions les plus stables des éléments SCP. Donc, on a des les éléments. Donc, il a كنتي في ال1 l'ion اللي غادي يكون عندك هو X+, يعني يقدر يكون H+, Li+. donc هذه هي لا بلوس ستابل. علاش كيفقد الكترون باش يطيح في الهيليوم ولا في النيون في الهيليوم. هنايا كتلاحظوا خصو يفقد جوج ديال الالكترون باش يلقى ستركتور ديال الغاز غاغ هذا. هنايا 3+، هنايا 4+، وهنا كيبداو لي زيون. x3 moins كيفقد كيربح 3 الالكترون، هنا 2 الكترون، هنا 1 الكترون. اوكي. دونك هادو كتكون انترميديير، هاد الوسطانيه كتكون انترميديير ما بين الليون وما بين الكاتيون، يعني يقدر يعطي يقدر ياخذ على حساب. اوكي. دونك اتونسيون بياج لي ميثود دون دي كاسيون اي با دي زانيون. اوكي. لي ميثود كنعرفوا بان كيعطيو دي كاسيون ماشي دي زانيون. لي سيمي ميتون peuvent donner des anions et des cations ou les semi métaux يعني ما ميتال ما ماشي ميتال او لا ميتال ويل. دونك هادوك يقدروا يعطيو دي زانيون ولا يعطيو دي كالسيوم اللي قلنا بحال الجيرمانيوم والسيليسيوم. Conclusion, donc la classification périodique est l'outil principal des chimistes. Donc elle constitue un très grand nombre d'informations sous un volume très réduit. Donc كما كتلاحظوا الطابلو بيريوديك فيه بزاف ديال لي زانفورماسيون كيعطيني فكره على لا ستركتور او لا كونفيغوراسيون الكترونيك، لي بروبريتي شيميك واش كونديكتور ولا ميتال ولا ماشي كونديكتور، لي زيون ديال شاك اليمون يعني واش مثلا خديت واحد اليمون د كربون شحال كيدير من ليزون، واش علاش 4 علاش 5 علاش 6. دونك كما قلنا لا ريغل دو لوكتيك ديما صالحه هنايا. Donc, le prochain chapitre, la variation de nombreuses propriétés atomiques pourront être prévues à partir de cette classification périodique des éléments. Ce sera l'objet des derniers chapitres, ou le prochain chapitre. Donc, غادي نحاولوا نفهموا أو نربطوا العلاقة ما بين les propriétés atomiques ou la classification périodique ديال les éléments. Bien sûr, هذه pour un chimiste, donc ضروري خصو يكون كيعرف هادشي بارفيتمون، يعني غير يشوف ليليمون في الطابلو بيريوديك خصو يقول لي هذا واش ميتال ولا ماشي ميتال، واش يعطي ايون ولا كاسيون، شحال الكترون غادي يخسر، شحال الالكترون غادي يربح. دونك هذه بوغ ان شيميست ضروري، بوغ لي فيزيسيان يعني ماشي بالضروره حيت ما كنحتاجوش بزاف. دونك نتلاقاو في فيديو جاي، ما تنساوش ابونيو شي جاي. تشاو.